دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته أستجير ليرفع عنا الأذى والبلاء. لك الحمد وحدك، أنت المغيث وأنت المدبر يا ذا البهاء. خلقت بني آدم من تراب وصيرتهم بشرا أسوياء، فرفقا بطينك يا ذا الجلال إذا كان يوما بجهل أساء. طريقي إليك طريق الوضوح وليس التعرج والالتواء. دعوتك أنت القريب إلي، أأحتاج يا خالقي إلى وسطاء؟ أأطمع في حاجة من سواك وبين يديك يفيض العطاء؟ تسبح باسمك حتى الطيور ويطلب عفوك طين وماء. يا رب